واحدة، هاي واحدة. هذا شظيه ضربه؟ هاي شظيه، شوفها، هاي واحدة وهاي واحدة. رحنا الشيخ زايد ما طببونا. رحنا الشيخ زايد ومدينة الطب ومدينة الصدر ما طببونا. جبتوا لي هنا رجعتوا. جاي هسه على اساس قالوا نسوي له عملية لازم، قريبه يم العرب. هسه ما تعال بدنا، تعال تعال بدنا، تعال بدنا، تعال بدنا. ها اثنين رجلين صابونات. يلا نزلت لقومنا، نزلت لقومنا. تعال بدنا. ايوه. شفاء يا رب. اي اقعد قاعدة. ها حال الشباب اللي الطالب بحقوقكم. هاي صابونه اثنين زي ما تشوفون كسروا. ها ميتات طلعناهم. لا مو رجله، مو رجله، شيل شيل. بس شيلوا عادي، شيل عادي، شيل. ليش ضربوه؟ وين ضربتك انت؟ طلعوا مدني، طقوا السحابات هيك، طقوا السحابات، طلعوا كسار من هنا. مدني هم. مدني جو يسولفون ويضحكون، طلعهم قام يطق بيده. طبوا بنص ال زين دول المدنيين ما عرفتهم علم التابعين؟ هم الشغب حزاب ما تعرف شنو. هذا صاحبنا خطيه، وحده هنا، وحده براسه، جسمه كله. هذا الثاني. هذا شوف المتنقب، هذا شوف المتنقب، ها براسه وبلعومه، براسه كله متروس. والله ان شاء الله باقي بكم. لا هي تكالبت علينا كلها. تمت علينا وتكالبت علينا كلها. دول وعصابات وميليشيات. ان شاء الله، ان شاء الله. الله فوق.